إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة تقدم كلمتين وبس. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور الغريب الغندور، برنامج كلمتين وبس. النهارده باذن الله هنتكلم عن حاجه اسمها خنزير البحر. لحظه يا جماعه، خنزير البحر المقصود بيه القراميط اللي احنا بنشوفها دايما في اسواق الاسماك. طب ايه مشكله القراميط؟ القراميط اولا بتعيش داخل المياه العذبه، لكن مؤخرا بتعيش داخل المصارف، الترع، الاماكن الراكده. الحقيقه انه القراميط حاليا بيتم تغذيتها على الحيوانات الميته، على مخلفات مزارع الدواجن، على الطيور الميته، على اي شيء ميت. لوحظ انه في بعض المزارع لقينا حيوانات ميته زي الكلاب وزي القطط، زي كمان الحمير. وجدنا عظام لبعض هذه الحيوانات بجوار المزرعه. طب ايه المشكله؟ المشكله انه بيتم ترسيب ما يسمى بالمعادن الثقيله، زي الزئبق اللي بيأثر على الحاله العصبيه، زي الكادميوم، زي الرصاص. مشكله المعادن الثقيله انها بتترسب داخل اماكن معينه واعضاء هامه جدا في الجسم، زي الكبد، زي الكلى، زي نخاع العظام او زي العظام بشكل عام. الانسان اللي بياكل الاسماك اللي بتتربى داخل هذه الاماكن او بتتربى على الحيوانات الميته بيكون لها تاثير ضار جدا على الانسان، والتاثير ده تاثير تراكمي. بيفاجئ الانسان بعد فتره انه يصاب بامراض العظام وامراض الكلى وامراض الكبد. طيب احنا ازاي نقدر نميز القراميط السليمه او القراميط الغير سليمه؟ الحقيقه القرموط اللي بيكون لونه اسود، طوله بيصل ل 2 متر او 2 متر ونص، بيكون لونه اسود وطوله كبير جدا، ده بيتغذى دايما على الحيوانات الميته. غير كده وكده انه بنشوف الزعانف بتاعته بتكون لونها اسود، اللحم داخليا بيكون لونه بني. النوع ده يا جماعه بيكون ضار جدا بصحه الانسان. طب على العكس بقى، ازاي نقدر نعرف القرموط السليم اللي هو لحمه طيب؟ اول حاجه هتتفاجئوا بالصفات اللي انا بقول عليها. واحد، دايما بيكون اللون بتاعه لون فضي فاتح، الزعانف بتاعته بتكون لونها احمر فاتح او لون وردي، طوله ما يتعداش ال 30 او ال 40 سم. النوع ده دايما بيتغذى على النباتات وبيكون امن وصحي. فاحنا دايما لما نحب يا جماعه نشتري النوع ده من الاسماك نتجه للنوع اللي بيكون قصير في الطول، لونه بيكون فضي، الزعانف بتاعته بتكون لونها احمر وردي. بنستأصل الراس، بنفرغ من كل الاحشاء الموجوده داخليا، ونتاكد ان يكون اللحم لونه ابيض. مش كده ولا ايه؟ شكرا.